ازيكم شباب؟ إيه الاخبار؟ في الفيديو ده هوريكم ازاي تحولوا من الشكل ده للشكل ده. زي ما انتم شايفين التاسك بار كبر ازاي. اول حاجه ما تنسوش تصلوا على النبي وتعملوا لي لايك واشتراك للقناه. اول حاجه هتخش على المتصفح تكتب ويند هوك بالشكل ده، هتدوس على اول رابط. بعد ما الموقع يحمل هتروح عند داونلود تدوس عليه وتنزل برنامج زيه زي اي برنامج تاني. هتستنى عبال ما التنزيل يخلص. ده برنامج بعد ما تنزله هتدوس عليه، هتسطبه عادي زيه زي اي برنامج. هتدوس على اوكي، بعدين نيكست، هتدوس يس، بعدين نيكست، بعدين انستول، وهتستنى عبال ما يحمل. A few moments later. بعد ما البرنامج يخلص هتدوس فينيش وتفتح البرنامج عادي جدا. ده شكل البرنامج اول ما تفتحه، هيظهر لك بالشكل ده. طبعا هتلاقوني منزل الستارت منيو. اللي حابب يشوف طريقة ازاي اغير شكل الستارت منيو بتاعت الويندوز يشوف عندي الوصف، هيلاقي اللينك انا سايبه بتاع الفيديو. نرجع تاني لموضوعنا الاساسي. هنروح على تاسك بار هايت اند ايكون سايز وهندوس على ديتيلز. هيحمل معاك بالشكل ده. زي ما انتم شايفين دي اشكال مختلفة ممكن نعملها. هتدوس بعد كده على انستول، وبعد كده accept risk and install وتستناه عبال ما يحمل. بعد ما ياخد وقت في التحميل هتدوس على settings. هيظهر لك الكلام ده اول ما تدوس على settings. هيظهر لك icon size وتاسك بار هايت وتاسك بار بutton width. اول واحدة بتكبر الايكون او بتصغره، تاني واحدة ارتفاع التاسك بار، وتالت واحدة المسافة ما بين كل ايكون والتانية. تمام، بتشوف بتعليه ولا توطيه. بتدوس سيف سيتنج. زي ما انتم شايفين ده شكل التاسك بار. لو انت عايز تعدل على اي حاجة تانية بتعدل بقى في الارقام هنا. طب لو انت عايز ترجعه زي ما كان بتدوس على disable، هتلاقيه رجع زي ما كان. وبس كده، دي نهاية الفيديو. يا رب يكون عجبكم. ما تنسوش تعملوا لي لايك واشتراك على القناة وتصلوا على النبي.